يشتغل على هواه مثل الواحد اللي يحط لقمة أكبر من حلقة. أنا شي هم سووه وهم رادوا يصير. حامد، دور الناس أكبر من عندنا بهواية. اسمع يا ولد، ضحينا بحياتنا وشبابنا وصحتنا على مود هذا الوطن، وربعنا يتقطمون قدامنا. وصلني تقرير عن أراضي انباعت بطريقة مو صحيحة. اللي يتولى منصب أما يأمن نفسه أو يدمرها. حامد، أبي طعم. منين ما راح تلتفت أنت وابنك راح تلقوني بوجهكم. خاف عبالك أنت مدعوم، ماكو أحد لازم ظهرك. أنت تعرف كل الزين أنه هذه القضية بها ناس هواية، مو بس معنا. منتظرين يصير هذا الزواج حتى يفضحوك أنت وأهلك. أنا أحبك. كان رجال فقير وعلى قد حاله. خليه يجي، خليه يشوف مرته منه حتى يعرف. بس خوفك من الحليم مدى غضب. ابن الباشا على MBC العراق، رمضان يجمعنا.